السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم الخميرة البلدية، الطريقة كيفاش كنصايبها. كانت واحد السيدة طلبات مني واخا تعطلت عليها، كنتمناها تشوف هذا الفيديو. دابا غادي ندوزو باش نوجدوها. عندي هنايا الدقيق الكامل، عندي هنايا الدقيق ديال القمح، وعندي الماء، وعندي هاد 3 تميرات. دابا غادي ندوزو. عندي الماء دافي ماشي الماء بارد. في الصيف كندير الماء بارد من القلة، ولكن دابا الحال بارد شوية كندير الماء دافي. دابا كناخذ هاد الزلافه هادي كندير فيها الدقيق بنخالته، الدقيق الكامل محيده منو هذيك النخاله الغليظة. معانا هاد الخميره محتاجاها الحريره. دابا كنحرك هكا، كندير هكا، كنخوي الماء وكنخلط بهاد الطريقة ساهله بزاف، كاع ساهله. صافي كندير ليها هكا، كنزيد الدقيق هكا، كديري داك القدر اللي انت بغيتي بحال هكا. بهاد الطريقة كنخلط. صافي وكناخذ شي قرعه وكندير فيها هاد التميرات على حساب ديك البكتيريا اللي كتكون فيها، كتغدى منها التمر. صافي كندير هاد التميرات هكا. التميرات ملي كتطلع لينا الخميره كنقدروا كنحيدوهم بحال دابا. انا صايبتها بحال دابا، ملي غتطلع الخميره تخمر كنحيد دوك التميرات. صافي كنبقى نربيها. دابا نوريكم الطريقة كيفاش. دابا كندير هنايا هكا في هاد القرعة، كنهز هاد الخليط كله نديروه هنا في القرعة. تحاولوا ديروا شي قرعه اللي هي واسعة، مع ملي كتطلع الخميره ملي كتفاعل كتفيض من القرعة، كطير القفاله وكتفيض. صافي وانا هادي راه كثرتها دابا وباقا غادي تزيد تطلع، واللي ما محتاجهاش باش ما محتاجش يدير بها. انا باغا الخميره، هاد الخميره باغا الحريره، خاصني درتها بالزيت باش نخدم بها. واللي بغى يبداها شوية بشوية، كل نهار يدير شوية. بحال دابا ما محتاجها على 3 ايام ولا 4 ايام غيصايبها، وكل نهار يزيد فيها شوية الدقيق، كل نهار يزيد شوية الدقيق ويبقى يربيها. دابا هذه هي الطريقة. صافي دابا غادي نسدها ونخليها. هادشي راه غتبقى تنفاخ تطلع حتى الفوق. كاين شي مرات كتلوح القفاله وكتفيض من القرعة. ها هي هذه عندي واجدة، هذه كنعجن بها عندي موجودة. ودابا هذه درتها على حسب الحريره. ها هي هذه عندي موجودة، كنعجن بها الخبز، كنعجن بها البطبوط، عندي دابا موجودة. ما كتخطانيش انايا، ما كتخطانيش الخميره. صافي وقلت غنوجد هذه ديال نوجدها للحريره ونشاركها معاكم. هذه دابا تيخصني الخميره تكون عندي بالزايد، باش الا درت البطبوط درت الخبز يبقى ليا باش ندير الحريره. دابا هي الخميره ديالنا دابا موجودة، تفاعلات، وهي تبارك الله ما شاء الله طلعات زوينة. شفتوها الخميره ديالنا كيفاش دابا كتبات الغد لي كتحليها، كتعجني منها وتحيدي دوك التميرات، تعجني، وداك الخميره اللي كتبقى لاصقه لك في القرعة كافيه تزيدي عليها الطحين. صافي وديري الماء دافي. صافي وكتعاود عندك خميره اخرى وغادا هكاك. هذه هي الخميره البلدية الصراحة، وزوينه وصحية، وكتحسي بالذات ديالك كيتغيروا فيها شي حوايج ملي كداوميها. ها هي تبارك الله شفتيها كي دايرة، صراحة زوينة. انا ولفتها ما نقدرش ما نديرهاش، ما نقدرش انا الخميره الاخرى ما كندخلهاش، وشحال هذا ما كنجيبهاش، ما كنعجنش بها. هذه بوحدها كنعجن بها، وتبارك الله كتخمر ليا بالزربه، ما كتعطلنيش دغيا. كيخمر ليا الخبز، يخمر البطبوط، يخمر لي كلشي، كتخمروا ليا. ها هي دابا انا ديما عندي ما كنحيدهاش، وما كدير لي في الثلاجة لا حتى شي حاجة. كتحطيها في بلاكار تما ديال الكوزينة، ولا في ال potager، تحطيها في ال potager، ولا ديما ما تخشاش هي في الثلاجة كاع، ما كديرش في الثلاجة الخميره البلدية. كاينين شي ناس تيقول لك تنديرها في الثلاجة، لا. كدارش في الثلاجة. دابا غادي ندوز انا مع مطيبه الحريره، غادي ندوز باش ندور بها سميتو، باش ندور بها الحريره وغتشوفوها. وراه كتجي ما نقولش لكم في الحريره كتجي بواحد المذاق ما نقولش لكم، كتجي زوينة بزاف في الحريره، عرفتي راه كتجي ما نقولش لكم كتجي زوينة. كناخذ الماء دافي صافي وكنطلقها هكا تتطلق تولي جارية معنا مصايباها خاطره، عرفتي تبارك الله. راه ما نقولش لكم الحريره ديالها كيفاش كتجي، راه كتجي بواحد المذاق غزال صراحة، كتجي فيها واحد الحموضة كتجي زوينة، وكتحسي براسك كتشربي شي حاجة اللي هي صحية. انا راه ما كنديرهاش بال force، وراه كاين اللي كيدير الخميره ديال الحريره بال force، انا ما كنديرش ال force. غندير مطيشه هكا نديرها مع هادي باش ندور بها الحريره، ما باقا ما دايرهاش مطيشه في الحريره، ديرها مطيشه، ديرها شي 4 المطيشات هكاك، وقلت نزيد مطيشه. ها نتوما دابا غادي نبدا ندور بها الحريره. الحريره ديالنا موجودة طايبه، اللي بغى الطريقة ديال الحريره نشاركها معاه، راه كتجي زوينة تبارك الله، كتجي ما نقولش لكم كتجي زوينة، فرق كبير. ملي كتشربيها ما كتحسيش براسك كتنفخك، تشربي منها داكشي اللي بغيتي صافي. ومن بعد ما كتبقى ليا الخميره بحال هكا كنعاود نزيد فيها الدقيق. دابا كون عجنتها في الخبز غادي نخوي الخميره كلها، نخويها في الدقيق ونعجن، وداكشي اللي لاصق ليا في القرعة كندير هاد الطريقة، كنزيد القمح وصافي وكنحرك بحال هكا باش الغد ليه ثاني نلقاها واجدة، فهمتي. في حاله الا ما بغيتيش تعجني بها كل نهار كديري قرعه هكا واسعة وكتبقاي تزيدي معلقه كل نهار، كتزيدي معلقه وكتخلطيها بشوية الماء، معلقه ديال الدقيق. هاد التميرات دابا نقدروا نحيدوهم، هادو هما التميرات اللي درنا في الاول، دابا كنقدروا نحيدوهم. ها هي تبارك الله الحريره ديالنا تبارك الله طابت، ها هي دورناها كطيب، والخبز ديالنا تا هو دايرينو بالخميره البلدية، تا هو كيطيب في الفران، والبطبوط تا هو دايرينو بالخميره البلدية، وحنا كنخدموا بها شحال من حاجة. انا راه عندي ديما بالزيت، واللي بغى الخميره البلدية مرحبا به. دابا غنزيد هاد الشعرية هادي، انا راه كنحاول نبعد كاع على شي حاجة اللي هي كتكون ما صحياش، كنحاول نقلب على شي حاجة اللي هي صحية. ها نتوما شفتوا الحريره تبارك الله جات زوينة، ها نتوما شفتوها كي جات، والمذاق والشكل وكل شيء صراحة. هو البطبوط ديالنا تا هو كيطيب، حنا كندوروا الحريره والبطبوط حدانا كيطيب، والخبز في الفران. انا وريتكم عاد الخبيزات اللي طيبت، راه باقي عندي الخبز كنطيب فيه. هانتوما تبارك الله كيفاش كيجي، تيجي غزال الصراحة، والانسان تياكل تيعرف شنو تياكل. شي تبارك الله كيفاش كيجي الخبز، كيجي عم زويناتو، المذاق ديالو زوين، كلشي كيجي زوين. وراه باقي عندي الخبز في الفران. وكنتمنى من الاخت اللي كانت طلبتني على الخميره البلدية، كنتمناها تشوف هذا الفيديو، وشكرا للناس اللي كيديروا تعاليق زوينة، ومرحبا بكم كاملين، ورمضان كريم.